بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة تجديد قناة كل طالب ورفيقكم نحو التعلم. ما زلنا متواصلين في دورتنا حول نظم المعلومات الجغرافية على برنامج ArcSys 10.3 في المستوى الثالث على الفيديو الأول اللي هو موزايك. إلى برنامج ArcGIS فنقوم بإنشاء مجلد جديد للمستوى الثاني الثالث، ثم نقوم بإنشاء مجلد جديد نيو فولدر نقوم بتسميته 01 موزايك. 01 موزايك. نطرو عندنا دو كارت اللي حنا نخدمو بيهم، راهم في لي كارت اللي هي سوبر 4 3 4 اي اوتر كارت اللي هي سوبر 7 8. نبداوهم نديبلاسيوهم فير دوسي دو موزايكاج. دونك بعدنا ديبلاسيناهم في الدوسي تاع الموزايك. دونك عندنا لي طاق اللي راح نقومو بهم في لا ميثود دو موزايك. عندنا الإيطاب الأولى اللي هي جيو ريفيرونسمون تاع لي كارت، وعندنا ديكوباج تاع لي كارت، راح نحو لي بوردير تاع لي كارت، و تروازيام إيطاب اللي هي كومبيني ولا ليي لي كارت مع بعضهم. دونك كيما نعرفو بلي ArcGIS يخدم بلونيتي دو متر. دونك هذه هي الميساج هذا معناتها مازال ما ريفيرونسيناهاش. كيما قلنا يخدم بالمتر، لازمنا نحولو لي كارت هادو راهم اون كيلومتر. دونك لي شيفر اللي تاع لي كارت هادو راح نديرلهم 3 زيرو باش يولونا اون متر، باسكو راهم اون كيلومتر. نزيدو نجليسيو الكارت 7 8 يبعث ميساج بلي مازال ماشي جيو ريفيرونسمون. دونك هذه هي. نجيبو لوتي تاع جيو ريفيرونسمون، نروحو نكليكيو دوات هنايا نجيبو لوتي دو جيو ريفيرونسمون راه موجود، هذا هو. دونك نجيو هنايا كيما هذه الكومين دو سوغور راهي موجودة النص تاعها في السود تاع في لاكارت هذه 7 8، والنص الآخر راه موجود في النور في لاكارت 3 4. دونك نروحو للبروميير ميثود اللي هي جيو ريفيرونسمون. دو جيو ريفيرونسمون باش نديرو نجيبو كنا شفنا في الميثود في لي فيديو سابقين كيفاش نديرو عملية تاع ريفيرونسمون. دونك نبداو أول حاجة اللي هي نديرو لها زوم سو لاكوش ولا زوم تو لاير. نجي هنا فوالا. اكس يغريك. دونك كوردوني دي اكس 375 3 0، وهنا يغريك 39 39 0 4 0. Les premiers points, zoom to layer. دونك غلطنا، لازم نعاودو. دونك نجي هنا نمحيوها، فوالا. نجي هنا زوم تو لاير، هذه هي البوان، فوالا. دونك اكس تو يغريك، اكس تو يغريك قلنا 375 3 0. عندك 38 94 4 0، هذه هي البروميير بوان. زوم تو لاير، نروحو للدوزيام بوان.
zoom to layer. عندك 360 ضربة 0، عندنا 38 ضربة 0. اوكي، روحو zoom to layer، روحو troisième point. Voilà, هنا troisième point. troisième point. عندك Y، عندنا في X 175 ضربة 0، عندنا في Y 130 80 ضربة 0. اوكي، zoom to layer، نجو point quatrième. donc X 160 ضربة 0، 30 85 ضربة 0. zoom to layer. دونك هذه هي بروميير كارت، درناها الجيو ريفيرونسمون تاعها. نجيو هنا الديت جيو ريفيرونسمون، فوالا هكذا راهي ونجيو ريفيرونسمون. دونك بعد ما ريفيرونسيناها هذه لاكارت الأولى اللي هي 7 8، نروحو نشوفو لاكارت 4 كارت 4 3 وين جاية. دونك هاهي وين 3 4 وجاية فوق كارت 7 8. دونك واش راح نديرو، رايحين الريفيرونسمون نديرو جيو ريفيرونسمون تاع لا كارت 3 4 بارابور لا كارت 7 8، معناتها نديرو جيو ريفيرونسمون كارت ا كارت كيما شفناها في الفيديو تاع النيفو 1 جيو ريفيرونسمون كارت ا كارت. دونك واش راح نديرو، قلنا لا كارت 3 4 راح تجي فوق 7 8. دونك راح ندير 2 بوان من لا كارت 3 4 في لا با دو لا كارت 3 4. واش نجي نديرو، نروحو لا كارت 4 8. دونك نكوشيهم في زوج. دونك نجيو هنايا زوم تو لاير، زوم تو لاير شو نقول، قلنا نجي هنا لافان في تحت كامل، شوازي لابا كارت. نخيرو هذه بوا هكذا، فوالا. نجو هنا نديرو التتويت، نديرو زوم تو لاير. واش قلنا بلي 3 4 جاية فوق 7 8. دونك نجي هنا واخا. دونك هذه بروميير بوان، هذه هي لا بروميير بوان. دونك نجيو دوزيام بوان. دونك قلنا نروحو نجيبو الدوزيام بوان. دونك هذه هي راح تعطينا البروميير بوان. دونك نديكوشيو لا كارت 7 8، نجيو لا كارت زوم تو لاير لا كارت 3 4، نروحو للدوزيام بوان. هي اللي هي نجيو زوم تو لاير البوان.
نجيبو هنا البوان هنا في لاكارت 7 8 ولا اوكي. هذه هي الدوزيام بوان. دونك هذه هي ان بوان دوزيام بوان. دونك هذو هما. هذه هي الدوزيام بروميير ميثود اللي هي قلنا شنو هي تاع الجيو ريفيرونسمون. الجيو ريفيرونسمون البروميير كارت اللي هي 7 8. ابري درنا الجيو ريفيرونسمون تاع 3 4 بلا كارت تاع 7 8 كارت تاع كارت. دونك نروحو للدوزيام ايتاب اللي هي ديكوباج. نديرو يبدا الجيو ريفيرونسمون هكذا. ريجسترينا الجيو ريفيرونسمون. دونك باقي لي تاع ديكوباج باسكو نروحو هنا نشوفو لا كارت ماهيش لي مع بعض. راهي كاين البوردير هذا هو اللي راه بيناتهم. دونك لازم نديكوبيو. باش نديرو ديكوباج لازم نجيبو لوتي دو ديسان. لوتي دو ديسان فوالا ها وينا دراوين اون انجلي. دونك شوازيو بوليغون نخدمو بالبوليغون. لازم نديرو ابري نديرو قبل نديرو الزوم فوالا نجيبو لوتي دو بوليغون. دونك نديرو بروميير بوان نمشيو هنا دوزيام بوان نحطو troisième point. Quatrième point, cliquez deux fois. Non, quatrième. Voilà. Voilà. نجيو دونك لا كارت اللي خدمنا عليها هي 7 8. نو هي 7 8. نجي هنا لا فونيتر بيان ويندوز. نجي هنا ايماج اناليزي. دونك نجي لا كارت شوازي كارت 7 8. نجي هنايا قص هذا ديكوبي. دونك يعطينا لا كارت مقصوصة هنا. نعم هنا فوالا كليب. فوالا ندير لا كارت نديكوبي. دونك نجي نحي هذه نديكوشي سوغر 7 8. تبقى لنا دونك هذه هي لا كارت 7 8. نديكوشيو سوغر 7 8 تبقى لنا هاهي وينا. دونك نروحو الميم شوز ولا الميم ايتاب نروحو لا كارت سوغر 3 8 3 4 زوم تو لاير نديكوشيو كليب. نجيبو لوتي تاع بوليغون. نجي هنا premier point, deuxième point, troisième point, et quatrième point, double clic. Voilà. نجي هنايا ويندوز l'image analyse. نجي هنا سوبر 3 4 ديكو. دونك عطانا ديكو. شتوك نجي نحي هادي ندير سوبر 3 4 نديكوشيها ونفعل كليب دو كليب. دونك هذه هي لي دو كارت تاعنا راهم لي مع بعض. فوالا هادو هما لي دو كارت. هادو هما لي دو كارت. دونك الكليب هذا راه الدوسي تاعو. دونك
هنا لازم نخزنوه export data. دونك هذه هي آه، هذه هي الدوزيام ايتاب اللي هي ديكوب. دونك التروازيام ايتاب اللي هي كومبيني. دونك نجيو كليبين، نجيو كومبيني، وين نروحو اركتور بوكس، من بعد نروحو داتا مانجر تولز، نروحو الراستر، بعدها نروحو الراستر داتا سيت، من بعد نروحو موزايك تو نيو راستر نكتبو عليها. بعدين نجيبو كليب 7 يجي فوقها كليب 3 4. هنا نجيو لوكاليزاسيون ندوها موزايك، ندوها موزايك وين في البيرو اكتيف فورماسيون نيفو 3 اي موزايك. اوكي نديروها في الموزايك. فوالا الموزايك. دونك راستر نيم سموها سوغر لاكارت سوغر دوت جي بي جي جي بي جي. سباسيال ريفيرونسمون اللي هي قلنا بلي راهي في الزون 31، في الزون 31. اوكي دونك نومبر اوف بوند، نجي كيفاش نجيبو النومبر دو بوند، نجي هنا كليب بروبريتي، نروحو السورس وين نومبر دو بوند، نومبر دو بوند 3 بوند. دونك هنا نديرو 3 بوند. فوالا اوكي نستناوها راك تجينا هنايا في الموزايك، نستناوها. دونك نديكوبيو هادو سي بون هادو. فوالا هاي جات لاكارت تاعنا، راهي ليي، راهي كارت واحدة، راهي كارت كومبيني. فوالا حنا مخدمناش بلي تاي، المهم حوسنا نفهموكم لا ميثود برك، هاديك ما جاتش ميجيش مكانتش كيما 100% ليي ولا. هنايا كي نشوفو هنا، شوفو هاد الواد هاد الروت، مي راهي ليي راستر هنا فيش. دونك هذه هي الفيديو تاع نيفو 3 لا موزايك. هي رجعنا دو كارت، رجعناهم في كارت، في اون سول كارت، دو كارت عندهم بوردير مختلف، رجعناهم في كارت وحدة. نقدرو نديرو 3 كارت، 4 كارت، 5 كارت. المهم نمشو على 3 ايتاب، جو ريفيرونسمون ان كارت، ومن بعد جو ريفيرونسمون لي زوطخ كارت باغ كارت لي ريفيرونسيناها الاولى، ومن بعد نروحو للديكوباج نحو لي بوردير، ومن بعد تروازيام ميثود اللي هي لي كومبيني. دونك وصلنا لنهاية الفيديو تاع نهار اليوم. نقولكم شاركوا هذا الفيديوهات وضغطوا على زر الاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى